كان يا مكان ولا يحلى الكلام غير بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. في قريتنا الصغيرة كان في راجل اسمه عم سيد، عنده مزرعة فيها شوية فراخ وبط ومعزة وحمار اسمه حمورابي. الحمار ده كان دايما واقف يبص على الحصان بتاع جارهم عم رمضان، كل يوم يقولوا لنفسه: يعني ايه هو حصان وانا حمار؟ ليه يعني؟ ما هو عنده 4 رجلين وانا كمان، عنده ديل وانا عندي، يبقى انا ينفع ابقى حصان. وفي يوم وقف قدام المراية بتاعة المزرعة، شد جسمه وقال: يا نهار ابيض، ايه الحلاوة دي؟ والله لولا ان اسمي حمورابي كنت قلت على نفسي حصان عربي اصيل. تاني يوم راح للحصان قال له: يا معلم، انا عايز ابقى حصان زيك، تعلمني؟ الحصان بصله وقال له: يا ابن الحلال انت حمار. رد حمورابي: عارف، بس طموحي كبير. الحصان قال له: بص، الموضوع مش سهل، لازم تتعلم تجري بسرعة، تركب عليك سرج شيك وتعرف تعمل صوت حصان، مش تنهق يا معلم. ابتدوا التدريب. حمورابي جري، اتكعبل، جري تاني، وقع على وشه، جرب يقلد صوت الحصان، طلع الصوت عامل زي قطة مخنوقة. الفلاحين اتلموا حوالين المزرعة وعم سيد ماسك دماغه: يا نهار اسود، الحمار اتجنن. يوم السباق جه، حمورابي دخل التراك لابس سرج حصان ورافع دماغه لفوق. الناس كلها مستغربة، هو ده حصان ولا حمار ولا ايه الحكاية دي؟ ضربوا الصفارة، حمورابي انطلق يجري وبيزعق: انا الاول، انا الحصان، انا بطل السباق. وفجأة اتزحلق في حفرة مية، وقع على جنبه والبط حواليه بيبصله ويضحك: كاك كاك كاك، يا جدع انت فنان. الناس وقعت من الضحك، وعم سيد جاله صداع من كتر ما حط ايده على راسه وقال له: ارجع يا حمورابي، شيل الحطب بتاعك، السباق مش ليك يا ابني. بس حمورابي وقف، هز ديله ولبس نضارة شمس وقال بصوت عالي: انا مش حمار عادي، انا الحمار اللي حاول يبقى حصان وجرب، والطموح عمره ما كان عيب. ومن يوميها كل ما حد يشوفه يقول له: ازيك يا حمورابي يا بطل السباق. No, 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 no.